وصلتنا اخبار صراحة صادمه صادمه من الامارات ان جماهير الرجاء كتعرض للاعتقالات بالجملة بعد الترديد للاغنية الشهيرة رجاوي فلسطيني في الاراضي الاماراتيه. وفور ترديد الاغنية باشرت السلطات الاماراتية اعتقالاتها في صفوف الجماهير. يلا سمو نديرو مع هاد الناس؟ يلا فهمت واش معانا ولا مع غانا؟ ولا كيبغيو يديروا ديك القضيه، حنا الفيفا كتمنع اي حاجة سياسية واي حاجة متعلقه بكذا. بالنسبة لاوكرانيا هانيه، اوكرانيا متضامن وهانيه، ما كاينش المشكل، ما كاينش الاشكال، نديروا اي حاجه. ما فهمتش انا هادشي، فهمت تسطى مع الناس ملي كيبغيو يستغلوا داكشي كيقولك لا سيدي الرياضة راه السياسه. فاش.